اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده انا في جدينيا وهفرجكم على الممشى والمراكب. الممشى التاني بتاع المرسى بتاع المراكب اللي ورايا دولت، في منهم مركب هناك دي بفلوس، وفي مكان تاني هفرجه لكم برضو، هعمل له فيديو مخصوص تقريبا لان ده زي احواض سمك وحاجات كتيره موجوده جوه، هنتفرج عليها مع بعض. خليكم معانا ونطلع على الممشى. وفي مرسى المراكب، وفي فيديو هعمله جوه مكان فيه زي السمك محطوط في ازاز، اتفرج على انواع السمك وكده. هروح هناك واصور قريب. المركب دي تبع ارمي بتاعت الجيش، وعاملينها برضو بتيكتس وكده. هشوف التيكتس بتتباع فين واحاول ادخل جوه. المركب اللي انتوا شايفينها قدامكم دي بتتأجر، بتخش يعني بتدفع تذكرة 120 زلوتي، وبتتاخد من سوبوت وبتيجي هنا لغاية جدينيا، وبعدين ترجع تاني لسوبوت. دي على الممشى اللي كان اسمه مولو، اللي انا لسه ما دخلتوش. هعمل في الفيديو اللي جاي هيبقى فيه الممشى كله اللي هو موجود في سوبوت نفسه. بتأجر المركب دي من هناك وبعدين تطلع بيها، بتاخد اللفة لغاية جدينيا وترجع تاني. المرسى ده في جدينيا، مرسى المراكب. كل مركب عليها اسم معين بتاعها. مركب متسمية بالسيتيز يعني هيل. دي برضو هصور، هروح اللي هي شبه جزيرة،
هروح كمان يومين 3 كده، هروح اصور هناك لان عرفت ان المكان هناك جميل جدا والمنظر فظيع يعني. جاست ارمينيا الدنيا غالبا المراكب اللي عليها اسماء المدن دي للايجار. الدنيا جدانكس سوبوت روميا ريدا نادو. ده الممشى لاخره، وهنا بقى الشط، الناس في المية زي ما انتم شايفين. ده منظر الشط. درجة حرارة المية 17 ودرجة حرارة 21 تاريخ 14/7. ده الشط اوريدي هنا. في حبو حلو للمراكب الشراعية. كل ده البلاج، وده بلاج مجاني يعني من غير فلوس، اي حد يقدر يدخل. شكرا واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.